الفيديو ده هنتكلم عن أغرب 5 مهرجانات في العالم. خامس أغرب مهرجان هو مهرجان الماد فيستيفال اللي موجود في كوريا الجنوبية، وهو مهرجان الطين واللي بدأ سنة 1998. المهرجان ده باختصار عامل زي بول بارتي بس موجود فيها طين، الناس بتدفن نفسها في الطين وبتفضل تحدفوا على بعض وتشرب وترقص. الغريبة انه في 2007 وصل عدد الزوار في المهرجان ل 2.2 مليون شخص من كوريا ومن كل أنحاء العالم. رابع أغرب مهرجان هو الإير جيتار وورلد تشامبيون، وهو بطولة العالم لعزف جيتار في الهواء، وهو من اسمه بيطلع المشتركين يمثلوا على المسرح، وأفضل أداء مشترك هيفوز ببطولة العالم لعزف الجيتار في الهواء. تالت أغرب مهرجان هو الأندر ووتر ميوزك فيستيفال، وهو مهرجان المزيكا تحت المايه. المهرجان لغاية دلوقتي مش موجود غير في فلوريدا، بتنزل فيه الفرق الموسيقية تحت المايه عشان تعزف المزيكا بتاعتها، وبيسمعها ناس يا إما سكوبا دايفرز يا إما ناس قاعدة في اليخوت فوق أو في المراكب الصغيرة. تاني أغرب مهرجان في العالم هو لا توماتينا، وهو حرب القوطة. بيقوم فريقين من الناس في الشارع لمدة ساعة بالخناق بالطماطم، والمهرجان بيقعد على مدار أسبوع. المهرجان مش بس بيكون في حرب الناس بالقوطة، بيكون في عروض رقص ومزيكا وطبخ، ومن أهم تقاليد المهرجان إن الستات تكون لابسة أبيض وإن الرجالة ما تكونش لابسة حاجة من فوق. المهرجان تم الاعتراف بيه رسميا من قبل الحكومة الأسبانية في 1952. أغرب مهرجان هو مهرجان كاناميرا ماتسوري اللي موجود في اليابان من سنة 1969. المهرجان بدأ بشكل أساسي عشان اللي بيشتغلوا في الجنس يخرجوا يدعوا ربنا إن ما يجيلهمش أي أمراض جنسية زي ال HIV. اتحول المهرجان في السنوات الأخيرة لمهرجان سياحي بشكل أساسي، بيزوروا كتير من الناس اللي موجودة في اليابان ومن خارج اليابان. كمان المهرجان بيلم تبرعات لأصحاب أمراض الإيدز وال HIV positive. ومش هنتكلم اكتر من كده لان جوجل شال فيديوهات عليها 15 مليون مشاهدة عشان كانت غير محترمة. لو عجبكم الفيديو ما تنسوش تعملوا لايك وسبسكرايب في القناة عشان يجيلكم كل فيديوهات جديدة.